بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية انكسار الصحن أو الطبق في المنام. رؤية الطبق في منام الرجل يدل على الزوجة وعلى الحب والمودة بينهما، والصحن الفارغ في منام الرجل يدل على المتاعب والهموم، وقد يدل على ضائقة مالية. إذا كان الصحن أو الطبق مليء بالطعام فقد يدل ذلك على كثرة الخير والبركة في الرزق، وكثرة الأطباق في المنام الرجل دلالة على كثرة الخير وعلى العلاقات الاجتماعية الناجحة. قد يدل الطبق في منام الرجل على الخادم الذي يقدم الطعام في المناسبات السعيدة. أما رؤية الصحن أو الطبق المكسور في منام الرجل دليل على عقوبات وصعوبات في حياة هذا الرجل، وقد يدل على خلافات شديدة مع زوجته. انكسار الطبق في المنام للفتاة العزباء يدل على عقوبات في طريقها. أما الطبق السليم أو الصحن السليم في منام الفتاة العزباء يدل على تحقيق الأحلام والحياة المستقرة. الطبق في المنام للفتاة العزباء بشكل عام يدل على الخير والرزق، وقد يدل على الأخبار السعيدة. الصحن في منام المرأة المتزوجة يدل على الاستقرار الزوجي والهدوء العائلي والمحافظة على بيتها وزوجها. الصحن أو الطبق الزجاج يدل على المشاكل والهموم وكثرة الأحزان، ويدل على خيانة من بعض الأصدقاء بالنسبة للمرأة المتزوجة. رؤية المرأة المتزوجة أيضا للطبق المكسور يدل على مشاكل وخلافات زوجية، وقد يدل على ضائقة مالية. الطبق المتسخ في المنام للمرأة المتزوجة يدل على الهم والكرب، وقد يدل على مال من مصدر حرام. رؤية الشخص الغني بأنه يتناول الطعام في أطباق من ذهب أو فضة دلالة على الاستقرار والسعادة وزوال الهم والكرب. وللفقير غير جيدة، رؤية غير جيدة غير محمودة، تدل على كثرة الديون وعلى الهم والكرب. إذا كان الطبق سليم في منام المرأة الحامل يدل على سهولة الولادة، كما تدل على صحة المولود الجيدة. والأطباق الكثيرة في المنام للمرأة الحامل تدل على كثرة النسل من البنين والبنات. أما رؤية الطبق المكسور في منام المرأة الحامل يدل على مشاكل في الحمل والولادة. الطبق السليم والممتلئ بالطعام في منام المرأة الأرملة والمطلقة يدل على سعة الرزق والاستقرار المادي. أما الطبق المتسخ والقديم في منام المرأة المطلقة أو الأرملة يدل على الضنك والنكد وكثرة المشاكل. والطبق السليم في منام المرأة المطلقة أو الأرملة قد يدل على شخص يريد الزواج منها. الصحن أو الطبق إذا كان من زجاج يدل على الهموم والمشاكل، ويدل على الخيانة الزوجية أو الخلافات التي تنتهي بالانفصال. تحطيم الزجاج في المنام قد يدل على نفاق أو خيانة أو فراق. الصحن الأبيض في المنام للفتاة العزباء دلالة على الزواج من شاب ذو خلق حسن وغني، كما يدل على تحقيق أحلامها في الحياة. تحطيم الطبق في المنام للحامل يدل على متاعب في الحمل والولادة، وقد يدل على مشاكل أو خلافات زوجية. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره في الحال بإذن الله تعالى. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.